ميد نموت نتنرهم سيدي بدنت فلازم تقوم قلنا وشلو فينا دفون اسفه ديو على غفلة. غولي موتنا تنرحم ربنا غولي زاورنين هيا على غوردوري اللي ما نستوري اللي ما نستور زنا اللي ما نيش نتدا. لا اله الا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. هو هنا هذا سبقوه هو الاول، وداك الشيء اللي جايب هذا النص ديالو طلع حتى لهنا، فجا الاخر تلاقى معاه داروا كارثة هنا. هو نسال هي كانت واحد الدار هي قدامي هنا بحال عمرها ما كانت فيها 5 نفوس مشاو. الدار هنا كاين واحد الدار ديال خوهم من هاد الجهة، هاد ديال افري صالح، و5 النفوس فيها مشات، وكاينه ديال خوه افري علي حتى هي مشات، وها كاينه الدار الثالثة اللي حداهم، ها فيها 3 4 الارواح اللي فيها، 4 الارواح اللي فيها باقي تحت الدار. وكاينه الدار حتى هي اللي الثانية اللي حداهم ساكنين فيها جوج حتى هما، راه سي ابراهيم هو والزوجة ديالو حتى هما راه ماتوا، راه يبقى فيها واحد الطرف. وهاد الكارثة اللي جات عمرنا ما شفناها في حياتنا. كاين ناس دابا عايشين هنا تقريبا راه في عمرهم 96 سنة، قال لك عمرهم ما شافوا هاد الكارثة هادي. والواد راه ضارب حتى الفوق تقريبا، راه ضارب راه العلامة ديالو الفوق حدا داك الحيط، والعلامة الاخرى اللي كاينه في الواد لهي راه في لفن حدا داك التراب. راه كارثة العظمى، الناس تخلعوا، الشجار ومشاو، 12 واحد دابا اللي مفقودة، 12 واحد اللي مشات. البارحة سيدي مع 6 الا ربع ديال العشية كانت الشتا هابطة من السماء، خيط من السماء، وكاينه الضبابه، والواد حمل بالمعنى الكلمة تقريبا قول 20 متر ديال العلو في الواد، والديور اللي هما قرابين لجنب الواد راه شتبهم الواد، و12 ضحية هي اللي مشات في هذا الدوار. 12 ضحية، شنو هاد الاسر؟ فيهم الدراري صغار، فيهم كاين راجل ومراة ما بين 70 عام 75 عام، كاين راجل مع مرته حتى هو تقريبا 75 عام 80 عام، كاين واحد الدريه بنتهم 44 عام عندها عندها ولد وبنت ما بين 18 عام على 24 عام في هذوك العائلة، وكاينه مراة هنا تقريبا 80 عام مع جوج دريات بناتها، وحده غتكون عندها 22 عام وحده غتكون عندها 44 عام، وكاينه الدريه الصغيرة غتكون عندها 12 عام، كاينه امراة تكون عندها 75 عام. هادو هما ضحية 12 واحد. للاسف الشديد الخسائر لم تكتفي فقط يعني ماشي فقط خسائر مادية، بل خسائر بشرية. واحد المجموعة ديال الضحايا اللي حسب المعطيات اللي هي اوليه اللي غير رسمية.